الرسالة بتاعتنا هو إعادة توزيع الكثافة السكانية وزيادة المساحة المنماة والمأهولة بالسكان. ده الطريق الوحيد إن احنا نشوف مصر حديثة وأهلها بيستمتعوا بحياة كريمة. أهداف المؤسسة عندنا 5 أهداف. 1 هو تعبئة الرأي العام. احنا دورنا إن احنا نبتدي نتواصل، ننزل المحافظات، نقعد مع كبارات البلد. كل بلد ليها الأجهزة بتاعتها طبعا مختلفة، ولكن خاصة في الصعيد عندنا الأهالي بقى بتوع البلد والعائلات الكبيرة اللي في البلد. احنا عايزين ننزل نخاطب الناس دي. لما الناس تعرف كل محور عرضي بتاعهم فيه ايه مقوماته، بكرة ممكن يعود عليهم بإيه. احنا مش عايزين حد يتبرع للمشروع ده، احنا عايزين الناس تساهم في المشروع ده. عايزين كل واحد لما يدخل يعرف ان في قيمة مضافة هترجع له. فكل واحد يبقى عارف ان في الحته بتاعت المنيا سوهاج، كل واحد عارف ان هو لما هيشتري سهم في الشركه المساهمه دي، ان هو بعد كذا سنه السهم ده هيعود له في صوره عائد اعلى على السهم، هيعود له في صوره تنميه للمنطقه، هيعود له ان هيبقى في فرص استثمار، في تصدير، في تجاره، في علم، في حياه كريمه، شوارع نظيفه، سكن نظيف، جناين، يعني تبقى حياه مختلفه. اللي هيجي يركب مواصلات عامه يركب مواصلات عامه اللي هي بنشوفها بره، مش المواصلات العامه اللي بنشوفها هنا والاختراعات الجميله اللي عملوها لنا عشان يحلوا لنا مشاكل التوك توك وما شابه. فتعبئه الراي العام مهم جدا ان احنا لازم نتواصل في كل المحافظات. 2 من الاهداف الرئيسيه بتاعتنا هي التنسيق بين الرؤى المختلفه. في مشاريع كتيره في مصر. في واحد بيقول انا عايز المشروع في الشمال الغرب، في واحد بيقول لا هي التنميه في الشرق شمال شرق، واحد بيقول لا هي في الجنوب شرق، واحد بيقول لا هي في النص، كل الافكار دي مهمه. وكل الافكار دي لو احنا عايزين فعلا البلد تقوم يبقى كل الافكار دي لازم تتكامل. وما ينفعش ان احنا نعمل زي اللي موجود على الساحه النهارده، ان كل واحد قاعد بيتكلم كلام كبير قوي، واول ما يجوا يقعدوا على الترابيزه ما بنلاقيش اتفاقات بتتم لسبب بسيط ان كل واحد عايز صورته هو. احنا مش عايزين الصوره دي، احنا عايزين نشوف ازاي نتكامل مع بعض. كان في مؤسسه من المؤسسات جت واتكلمت معانا وليها فكر رائع، والفكر ده شامل مصر كلها. مؤسسه اسمها عمار يا مصر، وناس هايله وعندهم فكر جميل جدا وكبير. قلنا طيب تعالوا نشوف ازاي ان احنا ناخد حاجه عمليه بقى وننفذ. والناس كانوا متجاوبين وكان في استجابه هو ده الروح اللي احنا عايزين نوصلها. ان النهارده كل المشاريع دي كلها ممكن تتكامل بحيث ان احنا نوصل ان احنا ندي نتيجه في الاخر. انما الفكر ان احنا كل واحد شغال بمعزل عن الثاني ده مش هيوصل لحاجه، او كل حد او كل واحد شغال بمشروع لهدف ما. احنا مش عايزين الاهداف، احنا عايزين الهدف بتاعنا احنا اللي هو الوصول الى النهضه الحقيقيه بقى، مش الحاجات اللي بنسمعها الظريفه. الافكار المختلفه، احنا اقترحنا افكار احنا شايفين ان هو ده الفكر اللي هو مثلا الشركات المساهمه، اللي هو الحق الانتفاع. دي افكارنا، ولكن احنا مش مغلق، مش قافلين باب الحوار. هتشوفوا من ضمن التقسيمات بتاعتنا في لجان مختلفه في المؤسسه. اللجان دي دورها انها تتناول الافكار دي. احنا عايزين نناقش، طيب ده اقتراحنا، هل ده هو ده اللي فعلا يتعمل ولا في اقتراحات تانية؟ لو في اقتراحات تانية تأدي الغرض وتوصلنا الى الاهداف بتاعتنا دي احنا منفتحين عليها. الجهات التنفيذيه المختلفه اللي موجوده، في جهات تنفيذيه كتير. ازاي ممكن ان احنا ننسق ما بين الفكر بتاعنا وما بين الجهه التنفيذيه بحيث ان انت الجهه التنفيذيه ما تحسش ان انا بحاربك في حاجه، انا بتكامل معاك، انا عايز اوصل الى ان احنا يبقى في تنسيق في كل المجالات. والمساهمه في الدراسات الفنيه. في كل محور ليه دراسات بتاعته، الدكتور محمد فتحي صار هيشرح لكم ايه اللي اتعمل.
والحقيقه المجموعه اللي قامت بالعمل مجموعه رائعه، وعملوا وهيوريكم حتى المجلد المعمول اللي هو الدراسه البري فيزيبيليتي ستادي، اننا محتاجين ندخل بعمق اكثر ومحتاجين تمويل علشان نوصل بقى لديتيلد فيزيبيليتي ستادي، وهنا احنا ممكن نقوم بدور برضه في هذا الموضوع. انك انت النهارده لما تيجي تتكلم على فيزيبيليتي ستادي بيتكلموا على ان رينج، يعني في حدود ال 2 مليون دولار. هل ال 2 مليون دولار عشان نوصل نعمل دراسه متأنية ومتعمقه لهذا المشروع، هل ده كتير بالنسبه لبلدنا؟ المهندس هشام كان بيقول ان اتعمل دراسه مبدئيه كده على التكلفه 23 مليار دولار. لو احنا قلنا ان الممر الطولي ده بالمحاور العرضيه هيستوعب، وهو يستوعب اكتر بكده بكتير، لو احنا قلنا انه يستوعب 23 مليون نسمه بس، يعني النفر هيتكلف 1000 دولار. يعني انا بنمي بصرف على البني ادم المصري 1000 دولار، ما يستحقش؟ فاحنا دلوقتي بنقول ايه؟ هنساهم في ايجاد التمويل، ومن هنا عملنا هيكل تنظيمي لينا في لجان مختلفه. اللجان دي دورها انها تبتدي تتناول، لو احنا هنعمل المشروع او المشاريع بقى على المدار، في لجان كتيره. انا اسف الخط صغير، ولكن بنتكلم لجنه صناعه، لجنه زراعه، لجنه تجاره، لجنه تمويل وبنوك، لجنه سياحه، لجنه بيئه، لجنه طاقه جديده ومتجدده، شحن ونقل، تكنولوجيا معلومات، اعلام وتوعيه، تشييد وبناء، تشريع، تسويق. يعني في لجان كتيره في مجالات عديده. كل واحد في عضو في لجنه دوره ان هو يبتدي يشوف، طيب احنا لما وصلنا للقطاع بتاعنا عايزين نوصل بالقطاع بتاعنا ده لايه في المنطقه دي، في المخطط اللي احنا شايفينه اللي بنعمله لبلدنا، عايزين القطاع بتاعنا ايه. هنحط بقى القطاعات على بعض، نعمل ايه الماستر بلان بتاعنا اللي هو في الاخر ادي ده اللي المفروض يتعمل. 3 محاور رئيسيه: حمله توعيه لفكر المؤسسه، تواصل مع الحكومه، دعم فني للفكره. حمله توعيه لفكر المؤسسه او ده بدايه اللي احنا بنعمله النهارده، وانا سعيد ويعني بيشرفني وجود حضراتكم، بيشرف المؤسسه كلها وجود حضراتكم معانا. هنتحرك عن طريق الندوات واللقاءات، التحرك في المحافظات، واللجان بقى الفنيه اللي موجوده المختلفه. كل لجنه هتعمل الراوند تيبلز بتاعتها، الورك شوب بتاعتها، بحيث ان نطلع ببوزيشن بيبرز وتنسق ما بين الجهات المختلفه، كل واحد تطلع بالريكومنديشن بالتوصيات بتاعتها. التواصل مع الحكومه، طبعا لازم يعني اي حكومه، احنا من المبادئ الاساسيه بتاعتنا لا نرتبط باي حزب سياسي. لن ولا ولم نرتبط باي حزب سياسي، ودي السياسه بتاعتنا. ولكن الحكومه لازم هتتعامل مع حكومه، سواء كانت الحكومه دي حزب اكس واي زد. والدعم الفني للفكره، عندنا مجموعه من الناس المدمنه صحراء، فابتدت تستغل الطاقه الايجابيه بتاعتها دي في انها تفكر ازاي ان احنا نستكشف على الواقع بقى، اللي هو الكلمه اللي دايما بنقولها اللي هي ايه؟ عايزين نعيش الحلم بتاعنا، يعني ننزل بقى في الصحراء ونعيش المغامره والتجربه. والمهندس عادل بشاره هو اللي ماسك الجزئيه دي، بحيث ان احنا نطلع في الاخر المنطقه دي فيها كذا وكذا وكذا وكذا، ونحطها على الويب سايت بتاعتنا، ونحط الطرق اللي موجوده بالكوردينتس بتاعتها وازاي ممكن انها تتنمى. والدراسات الفنيه لازم يبقى لنا دور كمؤسسه في ان احنا نجد التمويل لعمل دراسه فنيه دقيقه لهذا المشروع. يبقى ده الاضاءه، يعني احنا ايه؟ عندنا الدراسه اللي عاملها دكتور محمد فتحي صار والمجموعه بتاعته، الدراسه دي دراسه محليه، طبعا احنا لازم نعتمد على الناس اللي عندها خبرات مختلفه، فعايزين ناكد الدراسه دي بان احنا نجد تمويل، ان احنا نصرف على دراسه من جهات عالميه تاكد، تغير، تعدل في الكلام اللي موجود. الكلمه بس الاخيره
اللي انا عايز اكد عليها، وانا فاكر الكلمه دي وكنا قلناها للدكتور فاروق، قلنا له احنا بنلخص المشروع بتاعك في كلمه من 4 حروف. فبص لنا قال لنا ياه، بقى انا اقعد السنين دي كلها اشتغل في الاخر تلخصوا لي المشروع في كلمه من 4 حروف؟ قلنا له اه، بالعربي هتبقى كلمه من 3 حروف، امل. بشكركم شكرا جزيلا.